मोबाइल वालों से बड़ी दिक्कत। या वली العافية يا ولي العافية ورازق العافية ورازق العافية وخالق العافية وخالق العافية والمنعم بالعافية والمنعم بالعافية والمنان بالعافية والمتفضل بالعافية عليه والله أكبر بعد جميع خلقك يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما صل على محمد وآل محمد وارزقنا العافية وشكر العافية في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين وخير الغافرين صلوا على محمد وآله الطاهرين يا الله يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ولا تزغ قلوبنا بعد من هديتنا وهب لنا رحمتك انك انت الوهاب يا رحمن الدنيا والاخره ورحيمهما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين وخير الغافرين صل على محمد وآله الطاهرين يا الله يا رحمن يا رحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الذي شرفك وعظمك والحمد لله الذي بعث محمدا نبيا وجعل نبيا إماما اللهم خيار خلقك وجنبه شرار خلقك. الحمد لله الذي وشيئا مثله وعظمك وجعلك سلامة للناس وأنت الحمد لله الذي بعث محمدا نبيا وجعل عليا إماما اللهم اهد له خيار خلقك وجنبه شرار خلقك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك. كل عام وأنتم بخير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا القوة المتين منصور بك كل هذا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلما وألحقنا بالصالح. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم اكفني اللهم اكفني بحلالك عن حرامك
وأغننا بفضلك عمن سواك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين يا ذا القوة المتين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الغفو والجن وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اغفرتك ورسولك ورحمتك وعافنا يا أكرم الأكرمين منزول بك كل حاجات الدنيا والآخرة. توفنا مسلما وألحقنا بالصالحين. هذا حجر الأسود وهو الحجر الأسود. لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. عميل شهزاد اللهم تقبل منا كل دعانا بقبول حسن كما تقبلت من خير عبادك الصالحين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله. اللهم اغفر ورحمتك وجعلنا من أمانك. لا إله إلا الله. وشر فسقة العرب والعجم يا ذا المن والطول والجود والكرم إن عملي ضعيف فضاعفه آمين شهزاد آمين. اللهم تقبل منا كل دعانا بقبول حسن كما تقبلت من خير عبادك الصالحين. اغفر لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم مغفرة تامة ضحكة وباطنة لا تبارك. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم مغفرتك وصوم من ذنوبنا ورحمتك وجعلنا من أعمالنا يا حسن الدعاء. اللهم آمين اللهم آمين. اغفر لنا ولجميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم مغفرة تامة ضحكة. اللهم ارزقنا كما